السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لو كونت. شنو هو لو كونت؟ غنبداو بواحد ليكزامبل صغير. في لو 3 جونفي 2013 شريت لا مارشانديز بواحد لو شيك بونكار واللي القيمه ديالها 20,000 درهم. في هاد لوبيراسيون عندي جوج ديال الحوايج، عندي لا مارشانديز وعندي لو شيك بونكار. قبل من هاد لوبيراسيون لا مارشانديز كانت على ليكستيريور دو لونتربريز، يعني ما كانتش عندي، واللي كان عندي او سان دو لونتربريز هو لو شيك بونكار. ملي درت هاد لوبيراسيون انا شريت لا مارشانديز اللي هو ان فلو ريال اللي هو قيمه حقيقيه، ولو فلو هو لو موفمون، يعني لا مارشانديز غادي تحرك من ليكستيريور لانتيريور دو لونتربريز اللي هو ان فلو دونطري. علاش؟ حيتاش غادي يدخل ليا لونتربريز. باغ كونطخ لو شيك بونكار سي ان فلو مونيتير، يعني فلوس، واللي هو ان فلو دو سورتي، حيت غادي يخرج من لونتربريز وغادي يمشي لعند هذاك السيد عند من شريت السلعه اللي هو لو فورنيسور. دونك القيمه ديال هاد لا مارشانديز اولا لو مونطون اللي غادي نكتبو على لو شيك بونكار هو 20,000 درهم. الى اناليزينا هاد لوبيراسيون، هادي واحد لوبيراسيون اللي فيها دو فلو. لو فلو الاول سي ان فلو فينانسيي اولا دو سورتي، ولو فلو الثاني سي ان فلو ريال اللي هو لو فلو دونطري. بالنسبه لو كونت كل فلو كيكون عنده ان كونت، يعني كل فلو كان ريبريزونطيوه بان كونت. يعني في هذه الحاله غادي يكونوا عندي دو كونت، لو كونت الاول اللي هو فلو فينانسيي ولو كونت الثاني ديال لو فلو ريال. لو فلو الاول كيكون لا ريسورس، يعني المصدر ديال الفلوس. لو فلو الثاني كيكون لومبلوا، يعني دوك الفلوس ملي جاو شنو درت بهم. في هذه الحاله المصدر ديال الفلوس هما لا بنك ولومبلوا امبلويتهم في لاشا دو لا مارشانديز. في لو كونت لومبلوا كنسميوه لو ديبي ولا ريسورس كنسميوها لو كريدي. لو ديبي هما لي زونطري ولو كريدي هما لي سورتي. يعني اي اوبيراسيون ممكن ناناليزيوها عن طريق ريسورس امبلوا كريدي ديبي اولا عن طريق اونطري سورتي. لو كونت كتكون لا ريبريزونطاسيون ديالو على شكل لا لتر تي. في لا بارتي غوش كنديرو فيها الديبي وفي لا بارتي دغوات كنديرو فيها لو كريدي. لا بارتي دي قلنا ديال لي زومبلوا ولا بارتي كريدي ديال لي ريسورس، وبيناتهم كندير لو نيميرو دو كونت اي لانتيتولي ديال لو كونت، يعني السميه ديال لو كونت. الا كان هاد لو فلو كي ريبريزونطي ان امبلوا فاحنا غادي نديروه في لا بارتي ديبي، يعني لا بارتي غوش بلو مونطون ديالو، وإلا كان اون ريسورس غادي نديروه في لا بارتي كريدي بلو مونطون ديالو. غناخدو لو ميم اكزومبل. قلنا لو 3 جونفي 2013 شرينا لا مارشانديز بلو شيك بونكار واللي القيمه ديالها 20,000 درهم. هذه واحد لوبيراسيون اللي فيها دو فلو، يعني دو كونت اللي هما لاشا دو مارشانديز و لو شيك بونكار. غادي نرسم دو كونت اشا دو مارشانديز و لو شيك بونكار. غادي يبقى ليا لو نيميرو دو كونت. لو نيميرو دو كونت ديال لاشا دو مارشانديز هو 6111، وبالنسبه لو شيك بونكار عندي ان كونت 5141 انتيتيلي ب لا بنك. نشوف دابا فين هي لا ريسورس وفين هي لومبلوا. انا شريت لا مارشانديز بلا بنك، يعني لا بنك هي لا ريسورس، هي اللي عطاتني المصدر ديال الفلوس باش غادي نشري مارشانديز. دونك لا بنك سي اون ريسورس، غادي نديروها في لا بارتي كريدي بلو مونطون ديال 20,000. ملي خديت الفلوس من لا بنك فاش امبلويتهم في لاشا دو لا مارشانديز، يعني لاشا دو مارشانديز سي ان امبلوا واللي غادي نديرو في لا بارتي ديبي بلو مونطون ديال 20,000. في هاد الحاله تنشوفو لي زومبلوا كيساوي لو ريسورس، يعني لي زونطري كيساويو لي سورتي. وهذا هو لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل، كيقول لك لا سوم ديال لو ديبي خصو يكون لا سوم ديال لو كريدي. دونك من هاد الشيء كله اي اوبيراسيون كوميرسيال كيف ما بغات تكون خصنا ناناليزيوها اون تيرم دومبلوا اي ريسورس، يعني فينا هو لومبلوا وفينا هي لا ريسورس. لو كونت هو واحد لو طابلو اللي فيه دو بارتي ايدونتيك، يعني بحال اولا متساويين. لا بارتي الاولى كتكون على اليسار ريزيرفي او زومبلوا واللي كنسميوها ديبي، واحد لا بارتي دغوات ريزيرفي او ريسورس اللي سميتها لو كريدي. ولا ريبريزونطاسيون ديال لو كونت شيماتيك كيكون على شكل لا لتر تي، كنديرو فيه لو ديبي لو كريدي، اولا ممكن اناليزيوها بلي زومبلوا ريسورس اولا اونطري سورتي، يعني ديبي كريدي امبلوا ريسورس اولا اونطري سورتي. ناخدو اكزومبل في لو 4 5 فونت دو مارشانديز اللي القيمه ديالها 10,000 درهم، 30% اون اسبيس، لو ريست بار شيك بونكار. هادي واحد لوبيراسيون اللي فيها 3 فلو اللي هما لا مارشانديز، l'espèce يعني لا كاس، ولو شيك بونكار اللي هي لا بنك. عندي اون اوبيراسيون 3 فلو
يعني 3 كونت وغادي نرسم 3 كونت ديال لا فونت دو مارشانديز. لو نيميرو دو كونت ديالها 71 11، ليسبيس يعني لا كاس 51 61، ولو شيك بانكار يعني لا بنك 51 41. هاد لوبيراسيون اناليزيوها اون تيرم ديال لي زونطري و لي سورتي. شنو اللي خرج وشنو اللي دخل. ملي بعت لا مارشانديز يعني لا مارشانديز خرجات. اون فوا لا مارشانديز خرجات يعني لي سورتي غادي نديروهم في لو كريدي. وشنو اللي دخلوا الفلوس لا كاس ب 30% يعني 3000 درهم، و لو ريست اللي هو 70% واللي تيساوي 7000 دخلات لا بنك يعني في الديبي. الا جمعنا لو توتال ديال لو ديبي و لو توتال ديال لو كريدي غادي نلقاوه كيساوي 10000، يعني كنحترموا لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل. بالنسبه لي كونت عندي دو تيب دو كونت. كاينين دي كونت دو سيتوياسيون اللي هما دي كونت اللي كنستعملو في لو بيلون، وعندي دي كونت دو جيستيون اللي كنستعملو في لو سي بي سي. في لو بيلون قلنا عندي دو بارتي لاكتيف و لو باسيف، يعني غادي يكونوا عندي دي كونت دو لاكتيف و دي كونت دو باسيف. بالنسبه لل سي بي سي عندي لي شارج و لي برودوي، يعني غادي يكونوا عندي دي كونت دو شارج و دي كونت دو برودوي. بالنسبه لي كونت دو لاكتيف فهما كيتزادوا في لو ديبي و كيتنقصوا في لو كريدي. بالنسبه لو كونت دو باسيف فهو العكس، كينقص في لو ديبي و كيزيد في لو كريدي. بالنسبه لي كونت دو شارج فهما بحال لي كونت دو لاكتيف، كيتزادوا في لو ديبي وكينقصوا في لو كريدي. وبالنسبه لي كونت دو برودوي فهما كيشبهوا لي كونت دو باسيف، كيتنقصوا في لو ديبي وكيتزادوا في لو كريدي. ناخذ اكزومبل ديال كونت دو لاكتيف باش نفهموا مزيان ما معنى كيتزاد و تينقص. قلنا لو كونت دو لاكتيف كيتزاد في لو ديبي و تينقص في لو كريدي. ناخذ اكزومبل ديال لا بنك اللي هو ان كونت دو لاكتيف. لو نيميرو دو كونت 51 41. لا بروميير اوبيراسيون فونت او كونطون كونتر شيك بانكير 20000. انا بعت مارشانديز ولا بعت ان ماتيريال ولا شي حاجه، المهم بعتها كونتر شيك بانكير يعني الفلوس غادي يدخلوا عندي في لا بنك. قلنا لا بنك كتزاد في لو ديبي، انا ملي زدت ديك 20000 وحطيتها في لا بنك يعني زدتها لداكشي اللي كان ديجا عندي في لا بنك، يعني غادي نديرها في لو ديبي بلو مونطون ديال 20000. لا دوزيام اوبيراسيون ريغلومون بار شيك بانكير دو لا بريم انويل داسيورونس 3000 درهم. انا خلصت لا بريم داسيورونس، خلصتها بشيك، يعني الفلوس غادي يخرجوا من لا بنك، يعني غادي نقصوا داكشي اش غادي نديرها في لا بارتي كريدي. علاش؟ حيت كونت دو لاكتيف كينقص في لا بارتي كريدي، وقلنا بلو مونطون ديال لا بريم داسيورونس اللي هي 3000 درهم. Troisième opération, achat de marchandises réglé par virement bancaire 10000 درهم. انا شريت لا مارشانديز وخلصتها بلا بنك، يعني الفلوس تنقصوا من لا بنك، يعني تنقصات 10000 درهم من لا بنك وغادي نديرها في لا بارتي كريدي. Quatrième opération, règlement au comptant par chèque bancaire d'une facture de 5000. انا خلصت واحد لا فاكتور بلا بنك، يعني 5000 درهم غادي تنقص من لا بنك، غادي نديرها في لا بارتي كريدي. Cinquième opération, encaissement par chèque d'une créance d'une valeur de 6000 درهم. واحد السيد كانت تسالو 6000 درهم، خلصني بالشيك، يعني فلوس غادي تزادو في لا بنك، غادي تزاد 6000 درهم، غادي نديرها في لو ديبي. سالينا لي زوبيراسيون، دابا غادي نشوفو نسولديو هاد لو كونت. ما معنى نسولديو هاد لو كونت؟ يعني نشوفو شحال الصولد اللي بقى ليا. كانت عندي 20000 نقصات 3000 عاود نقصات 10000 عاود نقصات 5000 وتزاد 6000، يعني بقات عندي في لو كونت بنك 8000 درهم واللي هي سولد ديبيتور. ولكن علاش كنديرها في لا بارتي كريدي؟ باش نيكيليبري بين لو ديبي و لو كريدي، واللي غادي نلقى ان توتال اللي فيه 26000. دونك الا كان عندي سولد ديبيتور فكنكتب سولد ديبيتور وكندير لو مونطون ديال لو سولد، يعني داكشي اللي بقى عندي في لا بارتي كريدي. وإلا كان لو كريدي كبر من لو ديبي غادي يكون عندي ان سولد كريديتور واللي غادي يدار في لا بارتي ديبي. بالنسبه لو كونت عندي 4 ديال الانواع ديال لا ريبريزونطاسيون ديال لي كونت. اولهم لو كونت شيماتيك اولا لو كونت اونتي واللي شفنا دابا. ناخذ اكزومبل. L'entreprise Beta a effectué les opérations suivantes au cours du mois d'avril 2013. La première opération, les espèces déposées par M. Hicham s'élèvent à 11 000. ناناليزيو هاد لوبيراسيون. مسيو هشام هز 11000 وحطها في لاكاس. غادي نرسم لو كونت شيماتيك ديال لاكاس، تزاد يعني غادي نزيدها في لابارتي ديبي 11000 درهم. هذا هو لومبلوا. علاش؟ هز فلوس فاش امبلواياهم في لو ديبو اون كاس اولا لي زيسبيس. ها هما لي زومبلوا عندي، ولكن فينا هما لي ريسورس؟ الا قرينا لوبيراسيون مزيان، لي زيسبيس ديبوزي بار مسيو هشام سيليف ا، يعني ما قالوش ليا لا بنك، ما قالش ليا باع لا مارشانديز، ما قال ليا والو، يعني جابهم من جيبو.
مادام جابهم من جيبو يعني لو كابيتال. هنا كندويو على لو كابيتال اولا راس المال. لو كابيتال هو لا غوسورس ديال هاد لوبيراسيون لي لو مونطون ديالها 11000 وغادي نديروها في لا بارتي ديال لي غوسورس اللي هي لا بارتي كريدي. وغادي ندوز لا دوزيام اوبيراسيون فونت دو مارشانديز كونتر شيك بانكير 22000. انا بات لا مارشانديز يعني لا مارشانديز خرجت، دونك غادي ندير فونت دو مارشانديز مادام خرجوا يعني لي سورتي غادي نديرها في لا بارتي كريدي. بالمقابل دخلوا الفلوس لا بنك يعني لا بنك غادي دار في لو ديبي بلو مونطون ديال 22000. لا تخوازيام اوبيراسيون achat en espèces des fournitures de bureau يعني انا شريت دي فورنيتور دو بيرو وخلصتهم بلا كاس. غادي نرسم لو كونط ديال لي فورنيتور دو بيرو اللي كاينين في لو كونط 61227 شريتهم يعني دخلوا عندي غادي داروا في لابارتي ديبي. بالمقابل خرجوا الفلوس من لاكاس غادي نمشي لاكاس اللي ديجا عندي لو كونط ديالها وغادي نقص ليها 10000 درهم. لا كاتريام اوبيراسيون بايمون دي فري دو تيليفون اون اسبيس 600 درهم. في هاد لوبيراسيون شنو درت؟ خديت الفلوس من لاكاس وخلصت بهم لي فري دو تيليفون يعني لا ريسورس هي لاكاس و لومبلوا هما لي فري دو تيليفون. غادي نرسم فري دو تيليفون امبلوا يعني ديبي وغادي نكتب 600 درهم. بالمقابل 600 درهم غادي تنقص ليا من لاكاس. سانكيوم اوبيراسيون retrait de la banque pour alimenter la caisse يعني هزيت 20000 من لا بنك باش ندعم بها لاكاس حيتاش الا شفت هنا لاكاس ما بقى فيها والو. غادي نهز 20000 من لا بنك وغادي نزيدها لاكاس. لا سورتي غادي تكون في لا بنك يعني في لا بارتي كريدي وبالمقابل غادي يدخلوا لاكاس يعني 20000 في لو ديبي ديال لاكاس. لوبيراسيون السادسه ريغلومون بار شيك دو لا كيتونس ديليكتريسيتي 700 درهم. نفس الشكل بالنسبه لي فري دو تيليفون هزيت الفلوس من لا بنك وخلصت بهم لا كيتونس ديليكتريسيتي يعني لومبلوا هنا هو لا كيتونس ديليكتريسيتي اللي كاينه في لو كونط 61251 achat دو فورنيتور نون ستوكابل 700 درهم في لي زومبلوا. وبالنسبه لا ريسورس هي لا بنك 700 درهم في لا بارتي كريدي. لا ديرنيير اوبيراسيون ريغلومون اون اسبيس فورنيسور طارق. لو فورنيسور طارق خلصتو يعني لا ريسورس هي لا كاس غادي نديروها في لا بارتي كريدي. بالمقابل لومبلوا هو لو ريغلومون ديال لو فورنيسور طارق. دونك غادي ندير واحد لو كونط فورنيسور 4411 لومبلوا كاين في لا بارتي ديبي ولا ريسورس هي لا كاس 10000 درهم. ساليت من لي زوبيراسيون غادي يبقى ليا ندير لو سولد ديال كل كونط واللي غادي يكون بلا ديفيرونس بين لو ديبي و لو كريدي. بالنسبه لاكاس في لو ديبي فيه 31000 في لو كريدي فيه 20600 يعني ان سولد ديبيتور ديال 10400 وقلنا غادي نديروه في لا بارتي كريدي. لو توتال غادي يكون 31000. بالنسبه لو كابيتال عندي غير واحد لو فلو يعني ان سولد كريديتور ديريكت 11000. لي فونت دو مارشانديز نفس الشكل سولد كريديتور 22000. بالنسبه لا بنك عندي في لو ديبي 22000 وفي لو كريدي 20700 يعني ان سولد ديبيتور ديال 1300. لو توتال هو 22000. Les achats des fournitures de bureau 10000 solde débiteur. Les frais de téléphone 600 solde débiteur. Les achats de fournitures non stockables 700 solde débiteur. و le fournisseur solde débiteur ديال 10000 درهم. هذا هو لو كونت شيماتيك ولا لو كونت اون تي. بالنسبه لو كونت ا كولون سيباري فهو تيكون طابلو على هذا الشكل فيه دو كولون ديبي او كريدي وكل كولون كتكون فيها لا دات ديال لوبيراسيون لو ليبيلي باش نعرف لوبيراسيون ديالاش و لو مونطون يعني لو مونطون ديال لونطري اولا لا سورتي. كل كونت كيكون عنده طابلو ديالو بحال هذا الشكل. ناخدو اكزومبل ديال لو كونت بنك 5141. لوبيراسيون الاولى سولد انيسيال 4000 سولد ديبيتور. لو سولد انيسيال يعني قبل ما نبدا شهر واحد كانت عندي 4000 ديجا في لا بنك يعني كانت في الاخر ديال العام فايت فيه 4000 درهم. غادي نروبورتيها وغادي نديرها في لو ديبي. علاش درتها في لو ديبي؟ حيتاش قالوا لي سي ان سولد ديبيتور. لا دات لو 11 لو مونطون 4000 درهم. La deuxième opération vente de marchandises comptant contre chèque bancaire 20000 درهم. يعني انا بعت لا مارشانديز بالمقابل دخلوا لي الفلوس لا بنك يعني الفلوس غادي تزادوا في لا بنك يعني في لا بارتي ديبي وغادي نكتب لو 2 لو ليبيلي هو vente de marchandises le montant 20000 درهم. La troisième opération le 4-1
règlement par chèque bancaire de la prime annuelle d'assurance 3000 درهم. أنا خلصت la prime d'assurance بلو شيك، يعني الفلوس غادي تنقصو من لا بنك، يعني غادي تكون في لا بارتي كريدي، وغادي نكتب لا دات لو 4/1. لو ليبيلي ريغلومون بريم داسيورونس، ماشي بالضرورة نكتب ريغلومون بريم داسيورونس، ممكن نكتب غير بريم داسيورونس، المهم هو شي حاجة تفكرني بلوبيراسيون اولا نعرف الفلوس فين مشاو. الا كتب بريم داسيورونس يعني خلصت لا بريم داسيورونس. Quatrième opération, achat de marchandises réglé par virement bancaire. أنا شريت لا marchandise وخلصتها بلا بنك، يعني الفلوس خرجوا من لا بنك، غادي نكتب هاد l'opération في la partie crédit. La date 07/2, achat de marchandises le libellé 10,000 درهم في le montant. La cinquième opération, le 15/5, règlement en comptant par chèque bancaire d'une facture de 5000. أنا خلصت واحد لا فاكتور اللي القيمة ديالها 5000 درهم بواحد لو شيك بانكير، يعني 5000 درهم غادي تنقص ليا من لا بنك وغادي نكتبها في لا بارتي كريدي. لو 15/05 règlement de facture le montant ديال 5000. La sixième opération, le 20 juillet, encaissement par chèque d'une créance d'une valeur de 6000. encaissement يعني encaissيت، يعني دخلت واحد لا كريونس اولا تخلصت في واحد لا كريونس اللي القيمة ديالها 6000 درهم، وديك 6000 درهم غادي تدخل ليا لا بنك، يعني غادي نديرها في لا بارتي ديبي. غادي نكتب لو 27 encaissement de créance le montant 6000 درهم. ساليت من لي زوبيراسيون، دابا غادي خصني نحسب لو توتال ديال لو ديبي ولو توتال ديال لو كريدي. لو توتال ديال لو ديبي 30000 ولو كريدي 18000، يعني لو ديبي كبر من لو كريدي، يعني عندي ان سولد ديبيتور ديال 12000 درهم. حسبت لو توتال غادي نلقى 30000 وقلنا بالنسبه لو سولد ديبيتور غادي نكتبوه لا بارتي كريدي باش نلقاو ليكيليبر. بالنسبه لو كونت ا كولون ماري كيكون عندي ان طابلو على هذا الشكل واللي كيكون خاص بكل كونت. غناخدو مثلا لو كونت كاس 5161. لا بروميير اوبيراسيون solde initial 30000 درهم، solde débiteur غادي نكتب لا دات لو 1/1 في لو ليبيلي لو solde initial solde débiteur يعني غادي نكتبو في لا بارتي ديبي. لا دوزيام اوبيراسيون règlement d'une facture en espèces 6000 درهم. انا ريغليت واحد لا فاكتور بليسبيس، يعني فلوس خرجوا من لا كاس، يعني كريدي، وغادي نكتب لو 2/1 règlement facture 6000 درهم في لا بارتي كريدي. Troisième opération, règlement de salaire en espèces. أنا خلصت لي صالير، يعني فلوس خرجوا من لا كاس، يعني في لا بارتي كريدي غادي نكتب 12000 في لو كريدي. في لو ليبيلي غادي ندير ريغلومون دو سالير لا دات لو 4/1. Quatrième opération, le 7/2, vente de marchandises en espèces 9000 درهم. بعت لي مارشانديز، فلوس 9000 درهم تزادوا ليا في لا كاس، يعني غادي ندير لا كاس في لو ديبي وغادي ندير vente de marchandises 9000 درهم في لو ديبي. Cinquième opération, paiement de la facture d'électricité en espèces. أنا خلصت لا فاكتور d'électricité، لو مونطون ديالها 1000 درهم، يعني 1000 درهم خرجات ليا من لا كاس، يعني 1000 درهم غادي خصني نديرها في لو كريدي، وغادي ندير paiement de facture d'électricité 1000 درهم في لو كريدي. La dernière opération, encaissement d'une subvention en espèces. واحد لا سيبونسيون انكيسيتها، يعني دخلات عندي 3000 درهم دخلات لاكاس، دونك غادي نديرها في لا بارتي ديبي. انكيسمون دي سوبفونسيون 3000 في الديبي. غنحسبو لو توتال ديبي اللي هو 42000، لو توتال كريدي 19000. لو ديبي كبر من لو كريدي، يعني غادي يكون عندي ان سولد ديبيتور اللي القيمه ديالو 23000 درهم، وغادي نكتبها في لا بارتي كريدي. هذا هو لو كونت ا كولون ماريي. ننتقلوا لاخر تيب دو كونت اللي هو لو كونت ا كولون كونجوان. هو كيشبه لو كونت ماريي ولكن كنزيدو ليه لا بارتي ديال لو سولد، يعني في كل اوبيراسيون كنقدروا نحسبوا لو سولد بلاش ما نتسناو حتى يساليو لي زوبيراسيون. نشوفوا اكزامبل ديال لو كونت 5161 لا كاس. ان سولد انيسيال ديال 30000، دونك سولد انيسيال 30000 في لو ديبي حيت السولد ديبيتور. الا حسبنا لو سولد لحد الان، لو ديبي كبر من لو كريدي يعني سولد ديبيتور. لو 2/1 خلصت واحد لا فاكتور ديال 6000 درهم، يعني خرجوا الفلوس من لاكاس، يعني كريدي 6000 درهم. الا حسبنا لو سولد كانت عندي 30000 ودابا خرجات 6000، يعني بقات عندي 24000 ديبيتور. لا تخوازيام اوبيراسيون ريغلومون دو سالير اون اسبيس 12000، يعني خرجات 12000 من لاكاس. ديجا كان عندي لو سولد ديال 24000
زاد خرجات 12000 يعني بقات عندي غير 12000. فونت دو مارشانديز اون اسبيس 9000 درهم يعني دخلات ليا 9000 درهم لاكاس. كانت عندي 12000 لاكاس تزادت ليها دابا 9000 درهم يعني 21000 درهم. بايمون دو لا فاكتور ديليكتريسيتي اون اسبيس 1000 درهم يعني خرجات 1000 درهم من لاكاس. كانت عندي 21000 درهم في لاكاس وخرجات دابا 1000 درهم يعني بقات عندي غير 20000 درهم مازال سولد ديبيتور. انكيسمون دين سوبونسيون اون اسبيس 3000 درهم يعني دخلات عندي 3000 درهم لاكاس. ديجا كانت عندي 20000 درهم في لاكاس وزدت ليها دابا 3000 درهم يعني غادي يبقى عندي ان سولد ديبيتور ديال 23000 درهم وهو بالضبط لو سولد ديبيتور اللي لقينا في لو كونت ا كولون ماريي. بالنسبه لو باساج دو بيلون او كونت يعني باش ننتقلو من لو بيلون انيسيال ونحولوه لي كونت شيماتيك فالطريقه سهله. كناخدو لاكتيف كله كنديرو في الديبي وكناخد لو باسيف وكنديرو في لو كريدي بلا ما نفكر. ناخدو هاد ليكزومبل. باتيمون 61000 غادي نديرها في الديبي. ماتيريال دو ترونسبور 52000 غادي نديرها في الديبي. ستوك ماتيير فورنيتور 20000 غادي نديرها في الديبي. 13000 برودوي فيني غادي نديرها في الديبي. لا بنك 18000 غادي نديرها في الديبي. بالنسبه لا بارتي باسيف كلها غادي نديرها في لو كريدي. كابيتو بروبر 130000 في لو كريدي. امبران او بري دي زيتابليسمون دو كريدي 25000 في لو كريدي وفورنيسور 9000 في لو كريدي. وهذا هو لوفيرتور ديال لي كونت. في لا سيونس بروشين غادي نتعرفوا على لو جورنال وعلى لو غران ليفر.